السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه البارتي الجديدة الخاصة بلا كونتابيليتي دي سوسيتي. دونك حنا مازالين في الشابيتر دوغمونطاسيون دو كابيتال. في هاد لابارتي غادي نشوفو سوليسيون 3 ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال اللي كدير لا سوسيتي. دونك درنا لوغمونطاسيون دو كابيتال بار ليميسيون دي نوفيل زاكسيون ودرنا بار لانكوربوراسيون دي ريزيرف. دونك لا ميثود الاخرى ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال اللي هي لا كونفيرسيون ديال لي ديت. دونك لا سوسيتي في هذه الحاله كتحول دوك لي ديت اللي عليها كتحولهم لي زاكسيون وكيدخلوا دوك لي فورنيسور مثلا باغ اكزومبل لي فورنيسور. دونك عوض ما كيبقاو كيتسالوا لونتربريز دونك كيوليو شركاء في هاد لا سوسيتي. دونك دوك لي ديت ديالهم كيتحولوا لي زاكسيون اولا دوك الكريونس ديالهم حيت كيتسمى هو ان كريونس. دونك دوك لي كريونس كيتحولوا لي زاكسيون وكيوليو شركاء في لي سوسيتي. الوغ في هاد لوكا هذا كاينين 3 بارتي اولا 3 ميثود ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال بار لا كونفيرسيون دي ديت. يعني كاين الكا نورمال اللي هو لا ترانسفورماسيون دي ديت اوردينير اون اكسيون، وكاين لوغمونطاسيون دو كابيتال بار انكوربوراسيون دي كونت كورون داسوسيي. يعني داك لو كونت دو كورون ديال لي اسوسيي دونك كتستعملوا لونتربريز ولا لا سوسيتي باش انها دير لوغمونطاسيون دو كابيتال اولا لوغمونطاسيون دو كابيتال بار لا كونفيرسيون دي زوبليغاسيون اون اكسيون. يعني كنحولوا لي زوبليغاسيون ديال لي كريونسي لي زاكسيون في لا سوسيتي. الوغ نبداو بالكا 1 اللي هو لا ترانسفورماسيون دي ديت اوردينير اون اكسيون. Donc, le fournisseur de l'entreprise peut être invité à entrer dans le capital social de la société dans le cas des problèmes de la trésorerie ou dans le cas d'un fonds de roulement insuffisant. يعني الفورنيسور في الحاله ديال كيلقاو مشاكل ما بين يعني لا سوسيتي، يعني المشكل المادي. دونك في هذه الحاله يمكن لي فورنيسور او لا سوسيتي يعني من بعد واحد الاتفاق بيناتهم يدخل الفورنيسور يحول لي كريونس ديالو لي زاكسيون ويدخل معنا شريك في لا سوسيتي. دونك في هذه الحاله هاد لوكا هذا يعني كا سامبل، يعني كا سهل فيه دو زيكريتور كونطابل. دونك هنا كنديرو لا دات دوغمونطاسيون دو كابيتال وهنا كنديرو لو كونت ديال لي تيير وغالبا كيكون الفورنيسور. دونك كنديبيتيو الفورنيسور هنايا وكنكريديتيو اسوسيي فيرسومون ريسي سور لوغمونطاسيون دو كابيتال بالمونطون ديال ليميسيون اولا المونطون ديال لي ديت. كنديرو هنايا المونطون ديال لي ديت. من بعد كتجي لوبيراسيون ديال ليبراسيون اولا لوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك كنسولديو هاد الكونط هذا اسوسيي فيرسومون ريسي سور اوغمونطاسيون دو كابيتال وكنكريديتيو الكابيتال سوسيال. يعني كابيتال سوسيال هو داك المونطون اولا كنديرو دوك لي زاكسيون اللي عطاونا في ليكزارسيس لي زاكسيون فوا لا فالور نومينال وكنديرو هنايا لي زاكسيون اولا الكابيتال سوسيال. ومن بعد كنديرو البريم ديميسيون. البريم ديميسيون هو كنديرو اسوسيي فيرسومون سور اوغمونطاسيون دو كابيتال موان كابيتال سوسيال وكنلقاو الفيرسومون اولا البريم ديميسيون. دونك نشوف واحد ليكزومبل باش نفهموا هاد لوكا هذا. دونك عندنا une société anonyme de capital 600,000 dirhams, 6 actions de la valeur nominale de 100 dirhams. Donc le 5/5/2020, l'Assemblée générale extraordinaire a décidé d'augmenter le capital par la conversion des dettes de 22,000 dirhams fournisseurs en 200 actions de valeur nominale de 100 dirhams. دونك كيف ما كتلاحظوا هنايا واحد لو ديت اللي كيتسالو للفورنيسور لا سوسيتي ديال 22,000 درهم. دونك 22,000 درهم تحولات لي زاكسيون ودارت وتحولات ل 200 اكسيون ديال لا فالور نومينال ديال 100 درهم. الوغ نشوفوا لي تريتمون كونطابل. دونك قلنا كنديروا الجورنال الاول هو كنديبيتيو الفورنيسور بالمونطون ديال لي ديت اللي هو 22,000 وكنكريديتو اسوسيي فيرسومون ريسي سور اوغمونطاسيون دو كابيتال بالمونطون اللي هو 22,000. دونك هنا كندخلو لي ديت اللي عطاونا في ليكزيرسيس. دونك ابخي ندوزو للجورنال الثاني، يعني لاسوسيي كنديبيتيو لاسوسيي فيرسومون ريسي سور اوغمونطاسيون دو كابيتال بالمونطون هو 22,000 درهم اللي هو لو ديت وكنكريديتيو الكابيتال سوسيال. الكابيتال سوسيال قلنا اشنو كيساوي هو النومبر داكسيون فوا لا فالور نومينال. عندنا هنايا 200 اكسيون فوا لا فالور نومينال هي 100. دونك 200 في 100 كتعطينا 20,000 درهم. دونك كتبقى لينا واحد الصول ديال
100 درهم اللي هو البريم ديميسيون. دونك قلنا البريم ديميسيون كيساوي لي ديت، يعني هذا لي ديت اللي عطاونا في لونتربريز في ليكزارسيس موان الكابيتال سوسيال. كابيتال سوسيال اللي هو نومبر دي زاكسيون فوا لا فالور نومينال، دونك 2000 درهم. دونك هذا هو الكال الاول. دونك شفنا هاد ليكزومبل هذا باش نفهموا هاد لوكا هذا. دونك قلنا هاد السوليسيون هذا ديال l'augmentation de capital par la conversion دي ديت، يعني موا utilisé par les sociétés، يعني فقط باش انكم تفهموا هاد لوكا هذا وديروا الاحتياطات ديالكم ان شاء الله. دونك هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، ان شاء الله نكمل لكم هاد لي دو اللي باقيين ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.